السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم كالعادة للإجابة عن أسئلة الإخوة والأخوات المتتبعين الأوفياء للقناة. وبالنسبة للإخوة الذين لم أدرج أسئلتهم في برنامج اليوم، أعدكم إن شاء الله بأنني سوف أدرج أسئلتكم في البرنامج المقبل، متمنيا للجميع التوفيق والنجاح والسداد في حياتكم. وقبل البدء في البرنامج، لا بأس أن أشكركم جزيل الشكر على وفائكم وصدقكم واحترامكم وعلى تفاعلكم معي ومع القناة، متمنيا أن أكون دائما عند حسن ظنكم جميعا، وبالتوفيق للجميع. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. ننتقل إلى السؤال الأول من طرف الأخت سمية الإدريسي، تقول: السلام عليكم أخي جلال. وعليكم السلام. قدم لي زوجي وله الجنسية الأمريكية في شهر مارس ولم نتوصل بالجواب إلى حد الآن. أريد أن أسأل كم المدة التي يستغرقها في مكتب كاليفورنيا؟ إذن هنا سبق أن وضحنا بأن معالجة ودراسة ملفات الهجرة بالولايات المتحدة سوف نجد فيها اختلاف ما بين ملف وملف آخر، ولكن المدة المحددة لدى قانون الهجرة الأمريكي فيما يتعلق بلم الشمل العائلي وكذلك الفيز أخرى سواء للهجرة أو لغير الهجرة، سوف نجد القانون الموضوع والذي يشتغل عليه كحد أقصى هو محدد على كل نوع من فيزا هجرة أو لغير الهجرة إلى الولايات المتحدة، يشتغل عليه على جميع الملفات. فقط عندما نجد التعطيل والتأخير مثلا في دراسة ومعالجة ملف، بالطبع سوف نجد الملف بذاته هناك فيه مشكل، مثلا ربما الوثائق ناقصة، ربما أشياء وأشياء سوف نجدها تدخل في فحوى الملف. هل الملف هو مكتمل؟ في حالة أنه مكتمل بالطبع دوائر الهجرة تشتغل على المدة المحددة كحد أقصى، لا تزيد عليها ولا تنقص. أتمنى أن تكون هذه النقطة واضحة. وبالطبع جميع الولايات الخمسين بالولايات المتحدة يشتغل على جميع الملفات كمدة محددة موضوعة لا تزيد عنها ولا تنقص، إلا في حالات مثلا وجدنا الملف مثلا غير مكتمل، بالطبع هنا المدة بالطبع قد تزيد. في حالة أن الملف هو مكتمل بالطبع هنا تتم الإجراءات بخير وسلام، وتتم إجراءات التحصل على الفيزا بدون مشكل. إذن للتأكيد بالنسبة لولاية كاليفورنيا بالطبع دائرة الهجرة بها أو مكتب الهجرة بها بالطبع يشتغل بشكل منظم، ليس هناك من مشكل في جميع الولايات، ليس هناك من مشكل، ليس هناك من بطء، ليس هناك من تأخير، إلا في حالات استثنائية إذا وجدنا بأن الملف بذاته الأوراق ناقصة، ربما يطلب من المقدم مثلا على لم شمل زوجته أو عائلته إلى الولايات المتحدة لا تتوفر فيه المؤهلات إلى غير ذلك، فتطلب منه وثائق أخرى بالطبع كإثباتات إلى غير ذلك. هذه الأشياء كلها تدخل في صلب الملف وتأخيره. أتمنى أن تكون هذه النقطة واضحة. إذن هنا الأخت سمية الإدريسي لازم أن توضحوا لنا الفيزا التي قدم لكم عليها الزوج لدى دوائر الهجرة بالولايات المتحدة، هل هي فيزا خطوبة أم فيزا زواج سي R1 فيزا أم فيزا خطوبة K1؟ لكي تتضح لنا معالم السؤال أكثر وأكثر ممكن أنني سوف أجيبك، ولا بأس أن توضحوا لنا هل أنتم مكلفو محامي هجرة للسهر على الملف بنعم أم لا، وكذلك توضحوا لنا بالنسبة للزوج وضعيته أو كذلك ظروفه المعيشية بالولايات المتحدة الأمريكية، هل هو يقوم بأداء ضرائب إلى الحكومة الأمريكية، هل لديه دخل سنوي جيد، إلى غير ذلك من الشروط والمؤهلات التي لازم أن تتوفر في الزوج إذا أراد أن يقوم بلم شمل الزوجة إلى الولايات المتحدة. أتمنى الأخت سمية الإدريسي أن يكون الجواب واضح. إذن أجيبي على النقاط التي سألتك عليها قبل قليل، وبالطبع سوف أهتم بسؤالك من جديد وأجيبك في البرنامج المقبل، وبالتوفيق.
أنتقل إلى سؤال آخر من طرف الأخ رضوان حباش، يقول: السلام عليكم أستاذ. وعليكم السلام. في أي عنوان لكي نسألك؟ إذا هنا الأخ الكريم، إذا أردت أن تطرح السؤال ممكن أن تطرحه عبر تعليق بالقناة، ممكن أن تنزل أسفل الفيديو وتضع التعليق، بالطبع سوف تضع فيه سؤالك، وإن شاء الله أنا لا أستثني منكم أحدا. عندما سوف نجد الاسم الذي أنت كما تفضلت به رضوان حباش سوف أجيبك، ليس هناك من مشكل أخي الكريم. إذا أردت أن تطرح السؤال فممكن أن تنزل تحت الفيديو وتكتب تعليقك إن شاء الله، وسوف أجيبك في البرنامج المقبل، ليس هناك من مشكل، وبالتوفيق. أنتقل إلى الأخت وفاء. سبق أنني أجبتها على عدة أسئلة بالقناة. أضافت سؤالها الجديد، تقول: الملف سلم لدى أنفاسي 4 أشهر حقا الآن منذ شهر أغسطس، ماذا نفعل؟ هل نراسل أنفاسي نسأل عن حالة الملف أم نظل في حالة الانتظار دون سؤال أو إرسال رسالة لهم؟ إذا هنا سوف أجيبك الأخت وفاء، لأن لا زال السؤال طويل. وتقول: شكرا على كل الإجابات الواضحة والدقيقة. ولسؤال: إذا تكرمتم، كم مدة بقاء الملف للمعالجة والدراسة في أنفاسي؟ كم المدة الأطول؟ علما بأني أعلم أن كل ملف يختلف عن الآخر، لكني أقصد تحديدا كم المدة الأطول للملف لدى أنفاسي، ثم يترحل الملف إلى السفارة الأمريكية في دولة جيبوتي، وهل هذه الدولة حاليا فيها مقابلات أم أنها متوقفة؟ وفي حالة أنها متوقفة ما الحل؟ ولكم كل الشكر والتوفيق للجميع. العفو الأخت وفاء مور. إذا هنا سوف أجيبك على النقطة الأولى من سؤالك بالنسبة للتقديم. بالطبع أو الملف هو حاليا لدى ناشونال فيزا سنتر منذ 4 أشهر، وبالطبع أنتم لديكم قلق وحيرة، وأنتم كما تفضلتم سابقا بأنكم أنتم مكلفو محامي للسهر على الملف، بالطبع لديكم لم شمل من طرف الزوج. إذن الأخت وفاء مور، لا داعي للقلق. بالطبع الانتظار حاليا والصبر هو سيد الموقف. بالنسبة للناشونال فيزا سنتر، عندما يستلم الملف من طرف مركز الهجرة والمواطنة USS، هنا اعلمي الأخت الكريمة بأن هذه المرحلة أي المرحلة الثانية تأخذ وقتا طويلا. بالطبع هنا المدة تختلف من ملف إلى ملف آخر على حسب الظروف التي يدرس في الملف، وعلى حسب الوثائق التي قمتم بإيداعها لناشونال فيزا سنتر إلى غير ذلك. هذا كله يشتغل عليه كدراسة وتصفية للملف، ولكن المدة هي دائما سوف نجدها محددة وكحد أقصى. مثلا نشتغل على CR1 فيزا في حالة أن الزوج مقدم وهو لديه الجنسية الأمريكية لزوجته، فالمدة قد نجد كحد أقصى هي 2 أما بالجرين كارد ممكن أنها تصل إلى 2.5 هذا لكي تتأكدوا من المدة المحددة من طرف قانون الهجرة الأمريكي فيما يتعلق بلم شمل الأزواج إلى الولايات المتحدة الأمريكية. إذن مرحلة أنفاسي هي مرحلة مهمة ممكن نجد فيها التأخير، رغم أن هناك تأخير هذا دائما يلعب ويعود إلى الملف بذاته. هل الوثائق هي مكتملة لكي تدرس في الوقت المحدد بالضبط؟ بنعم أم لا؟ لأنه دائرة الهجرة دائما لا تتأخر في حالة أنهم وجدوا بأن الملف مكتمل ليس به من شوائب، أي وثيقة ناقصة أو أن هناك إثباتات لازم أن نقوم بوضعها في الملف إلى غير ذلك. لأن الملف لا يرسل إلا في حالة، لا يرسل إلى السفارة الأمريكية إلا في حالة وجدوا بأنه صافي مكتمل. وبالطبع الإجراءات الأخيرة بالسفارة الأمريكية تظل هي الفصل والحسم لأجل منح الفيزا للشخص المراد لم شمله إلى الولايات المتحدة. إذن هنا وفاء مور، أنا أجبتك على النقطة الأولى من سؤالك، وأجبتك على السؤال الثاني
بشكل آخر. ونقطة كذلك مهمة بالنسبة للسفارة الأمريكية بجيبوتي، ليس هناك من مشكل، تشتغل بشكل منظم. هذه السفارة تستقبل العديد من الملفات المقدمة لها، سواء من الإخوة من اليمن، وكذلك تستقبل مواطنو دولة جيبوتي، وكذلك من بلدان أخرى. ليس هناك من مشكلة. السفارة الأمريكية بجيبوتي نؤكد عليها ونسطر عليها، تشتغل بشكل منظم، ليس هناك من مشكل، ليس هناك من توقف. وفي حالة مثلا نفرض أن التوقف موجود وأن هناك تعطيل وتأخير إلى غير ذلك، بالطبع ممكن لصاحب الملف أن يقوم يعني بتغيير المقابلة من إلى سفارة أخرى، أي من السفارة الأمريكية بجيبوتي إلى بلد آخر. وفي حالة أن الملف قد وصل إلى جيبوتي، أي إلى السفارة الأمريكية بجيبوتي، فلازم على المعني بملفه فقط أن ينتظر لكي تتم إجراءاته بخير وسلام. أما في حالة أن الملف لا زال لم يصل إلى السفارة الأمريكية بجيبوتي، فهنا ممكن للشخص المعني بملفه أن يغير المقابلة، ليس بالمشكل. أما في حالة أن الملف قد وصل إلى السفارة الأمريكية، فهنا بالطبع لا يحق للشخص المعني بملفه أن يقوم بتغيير المقابلة، بالطبع لأنه المقابلة قد حددت بالسفارة الأمريكية بعينها أو بحد ذاتها. أتمنى أن تكون هذه النقطة واضحة. إذن الأخت وفاء، لا داعي للقلق. وبالنسبة للمدة، إن شاء الله كأقصى حد، إذا مثلا مقدمين على السائر 1 فيزا 2.5 سنين، دائما نحسب المدة عند التقديم إلى أن نصل إلى الإجراءات الأخيرة. وإن شاء الله خير، أموركم سوف تمر مرور الكرام. ولكي تطمئني، بالنسبة للم شمل الأزواج إلى الولايات المتحدة أو التقديم مثلا على فيزا خطوبة لا يأخذ وقتا طويلا مقارنة بفيزا لم الشمل بشكل آخر، لم شمل الإخوة أو لم شمل الأبناء، يعني فوق من 21 سنة أو تحت من 21 سنة متزوجين. أتمنى أن تكون هذه النقطة واضحة. إذن هنا الصبر والانتظار هو سيد الموقف، وإن شاء الله أموركم سوف تمر مرور الكرام. واعلمي الأخت الكريمة بأن فيزا زواج أو فيزا خطوبة، هذه الفيز تمنح لها سنويا عدد كبير، تمنح لها عدد كبير من الفيز سنويا مقارنة بالفيز الأخرى. وبالطبع هذه الأنواع من الفيز السفارة الأمريكية نجدها تستقبل عددا أو كما هائلا من الذين هم مدرجة ملفاتهم لأجل لم شملهم عن طريق الزواج أو خطوبة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. إذن الأخت وفاء مور، لا داعي للقلق، وإن شاء الله أمورك سوف تمر مرور الكرام. وفي حالة أنه لديك مستجدات فلا بأس أن تباشريها معنا عبر القناة، هذا لكي يستفيد الإخوة والأخوات من تجربتكم. وكذلك في حالة لديك استفسار آخر وتريدين الاطمئنان، فإن شاء الله خير، ممكن أن تتواصلي معي عبر القناة. وإن شاء الله أنت من المتابعات الوفية للقناة، مرحبا بك دوما وبالتوفيق. انتقل للأخ رضوان عصام. الأخ سبق أنني أجبته عن سؤاله، يقول: شكرا أخي العزيز على الدقة في الجواب. هذا المحامي لم يمر عليه وقت في هذا الملف حوالي 6 أشهر ولم يأتي بجديد ولم يرد عليه، لهذا ذكرت في تغييره في ملف أخي، وسوف آتيك بكل جديد، والله المستعان. تحياتي وتقديري لمجهوداتك الخارقة في الجواب وبيان الحقيقة لكي تسعد الناس. العفو الأخت أو الأخ رضوان عصام، مرحبا بك من جديد. إذن هنا على حسب ما استنتجت من سؤالك، أنتم قمتم بتكليف هذا المحامي لمدة 6 أشهر، وبالطبع لم يأتيكم بالجديد، وأنت كما تفضلت قلت بأنهم لم يردوا عليه. إذن بالنسبة لهذا المحامي ليس كفءا لكي يشتغل على ملفكم. لو أنه كان كفءا بالطبع لوجدتم بأن الرد يأتيه على الفور من طرف دوائر الهجرة. بالطبع أنتم قمتم بدفع أتعاب له، وللأسف الشديد لم يشتغل. 6 أشهر ليست بالسهلة أخي الكريم. ممكن شهر نغير في أشياء فيما يتعلق بالملف لدى يعني دوائر الهجرة بالولايات المتحدة. ولو أن هذا المحامي في هذه الفترة أي 6 أشهر لديه الحنكة، اعلم أخي الكريم لا توصلتم
يعني بالمفيد، ولا توصلتم بالجواب الشافي الكافي لكم فيما يتعلق بملفكم. إذا هنا الأخ رضوان عصام، ما دام أنكم 6 أشهر وهذا المحامي لم يقم بشيء، فيحق لك أخي أن تقوم بتغيير الملف. وبالطبع ممكن أنك تتابع هذا المحامي لأنه اشتغل 6 أشهر وسوف نحسب بأنه لم يشتغل. بالطبع أنتم قدمتم له أتعاب للاشتغال أو السهر على الملف ولم يقم بشيء، فيحق لكم أن تطالبوه باسترداد المستحقات. هذا إذا أردتم، وإن لم تريدوا هذا فهذا عائد لكم في استرداد حقوقكم والواجبات التي قمتم بأدائها له. والمشكل لم يشتغل على الملف الذي يتعلق به، لم شمل الأخ إلى الولايات المتحدة. إذا هنا الأخ رضوان عصام، لا داعي للقلق، إن شاء الله أموركم بخير. ممكن أن تتواصلوا معي مرة بمرة، وفي حالة أنه لديكم مستجدات شاركوها معنا في القناة، وفي حالة أنه لديك استفسار جديد فلا بأس أن تقوم إن شاء الله بوضع يعني السؤال وسوف أجيبك، ليس هناك من مشكل. وأنصحك في حالة أنك وجدت محامي عربي فمن الأفضل ومن المستحسن، هناك محامون يعني سوف نجد جنسيته يمني أو مصري أو مغربي أو جزائري إلى غير ذلك، هناك محامون عرب بالولايات المتحدة تخصصهم هو تخصص يعني المحاماة فيما يتعلق الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. أخي الكريم، محامي هجرة للتأكيد ونسطر عليها. هذا إذا أردت أن تغير المحامي. ولا بأس الأخ رضوان عصام أن توضح لي الولاية التي أنت تقيم فيها حاليا، اسم الولاية، وممكن أنني أساعدك في اختيار محامي بهذه الولاية، ليس هناك من مشكل. وإن شاء الله خير، تواصل معي عبر القناة، متمني لك التوفيق ومرحبا بك دوما في القناة. أنتقل إلى سؤال آخر من طرف الأخ أيوب أيت فارس، يقول: بداية السلام عليكم ورحمة الله أخي الكريم. وعليكم السلام، شكرا على تفاعلك. العفو. حول التجمع مع الوالدين، عمري حاليا 23 سنة، ولكن عندما تقدمت لي أمي بالتجمع العائلي في 2020 كان عمري 20 سنة. علما أن أمي عندها بطاقة الخضراء، تقدمت لي ولأختي التوأم. أختي تحصلت على الفيزا في ماي وذهبت، أنا ما زلت أنتظر الموعد رغم أن فيسي راسلتني بأن الوثائق هي مؤهلة في شهر ماي الماضي، وهم يقولون أن الحد الأقصى للحصول على موعد ما بعد الوثائق هي 6 أشهر كحد أقصى، وأنا لست متزوج سيدي. إذا هنا الأخ أيوب أيت فارس، سوف أجيبك بالواضح. لدي سؤال لك: عندما قدمت لك الأم أنت والأخت، هل قدمت لكم في وقت واحد أم قدمت لكل واحد منكم في تاريخ؟ أخي الكريم، لازم أن توضحوا هذا. ولدي سؤال لك كذلك: هل أنتم مكلفون محامي للسهر على الملف بنعم أم لا، أم أن الأم قدمت لوحدها بدون استعانة بمحامي؟ إذن هنا الأخ الكريم، لا داعي للقلق، لأنني على حسب ما استنتجت من سؤالك أنت عمرك حاليا 23 سنة، الأم مقدمة لك منذ سنة 2020. بالطبع الأخت تمت إجراءاتها بخير وسلام وتحصلت على الفيزا، هي على ما أظن هي بالولايات المتحدة الأمريكية، أنت لا زلت تنتظر. بالطبع أنت توصلت من طرف ناشونال فيزا سنتر بأن الوثائق والحمد لله هي بخير، وتوصلت بأنه كحد أقصى ممكن التوصل يعني برسالة الموعد والمقابلة ما بعد دراسة ومعالجة يعني الوثائق بشكل نهائي من طرف ناشونال فيزا سنتر أي أنفاسي بالولايات المتحدة الأمريكية. إذن الأخ أيوب أيت فارس، لا داعي للقلق. هنا مادام الأخت قد سبقتك والحمد لله وتحصلت على الموعد، وبالطبع الأخت كذلك قدم لها من طرف الوالدة، إن شاء الله الأمور هي بخير. كذلك أنت إن شاء الله سوف تمر أمورك بخير وسلام مرور الكرام مثلك ومثل الأخت التي سبقتك وهي حاليا بالولايات المتحدة الأمريكية. أنت فقط انتظر، والصبر حاليا هو سيد الموقف. لا داعي للقلق ولا داعي لكي
نفكر في أشياء ربما سوف تحبطنا، أو نقول في أنفسنا بأنه ممكن أن الملف لن يتم ولن تحصل على الفيزا إلى غير ذلك. بالطبع لا زال الوقت إن شاء الله أمامك قليل، بضعة أشهر ممكن أنك تتم إجراءاتك بخير وسلام، بحكم أن الأم عندما قدمت لك كان عمرك آنذاك 20 سنة. حاليا أنت غير متزوج، هذا جيد. وبالطبع سبق أن وضحنا بأن لم شمل الأبناء عن طريق الجرين كارد بالولايات المتحدة والأبناء أقل من 21 سنة غير متزوجين بالطبع المدة قد تصل إلى 3 سنوات. إذن أنت لن يتبقى لك إلا القليل، بضعة أشهر إن شاء الله. ممكن أنك سوف تتوصل برسالة الموعد والمقابلة، ولكن لا يمكننا أن نجزم أو نؤكد متى سوف تتوصل برسالة الموعد والمقابلة، يعني بالتوقيت أو بالتاريخ المحدد. إن شاء الله بضعة أشهر، وفي هذه الأشهر القليلة إن شاء الله سوف تشاطرني الرأي عندما تتوصل برسالة الموعد والمقابلة بالطبع، لأن والحمد لله الملف لدى ناشونال فيزا سنتر هو بخير. لن يتبقى إلا التنسيق مع السفارة الأمريكية لأجل إن شاء الله إرسال الملف الذي يخصك إلى السفارة الأمريكية، ولأجل التوصل برسالة الموعد والمقابلة وإتمام إجراءات التحصل على فيزا لم شمل من طرف الأم بالجرين كارد. أتمنى الأخ أيوب أيد فارس أن يكون الجواب واضح، ولا بأس أن تشاركنا البشرى في حالة أنك توصلت برسالة الموعد والمقابلة، ولا بأس أن توضح لنا جنسيتك، من أي بلد أنت، وهل أنتم مكلفون محامي، والولاية التي تم فيها التقديم من طرف الوالدة، أي الولاية التي تقيم فيها الوالدة حاليا. وأتمنى لك التوفيق ومرحبا بك. ننتقل إلى أخ يقول: أنا قدمت لزوجتي بدون استعانة بمحامي لأن مرحلة USS بدت لي سهلة وما يهم فيها هي معلومات شخصية ووثائق صحيحة. هل كان علي توكيل محامي، مع العلم أني لازلت في المرحلة الأولى لدى دائرة الهجرة والمواطنة ومدة الانتظار لم تتجاوز 8 أشهر؟ إذن هنا الأخ الكريم لا داعي للقلق، وفي حالة أنه لديك قلق فلا بأس أن تقوم يعني بتكليف محامي هجرة، ليس هناك من مشكل. رغم أنك لم تكلف محامي في بداية إيداع ملفك لدى USS أي مركز الهجرة والمواطنة، فممكن في حالة أنك لديك قلق والصبر بدأ ينفد لديك ممكن أن تكلف محامي هذا لكي يتابع الملف، ويحق لك هذا، وقانون الهجرة الأمريكي يخول لك هذا. بالطبع هنا ضع في الحسبان بأن هناك الموافقة الأولية تأتينا من المرحلة الأولى، وهناك بالطبع مرحلة تتبع وتتبع إلى أن نصل إلى المرحلة الثانية. أنت بالطبع قدمت يعني المعلومات الشخصية، قدمت يعني الاستمارة الأولية، قدمت يعني أشياء مهمة تتطلب منك، واستنتجت بأنك تعرف ماذا تفعل، ولكن حاليا أنت لديك قلق فيما قدمت. أنت مقدم للزوجة على لم الشمل، لا بأس أن توضح لنا جنسيتك، الولاية التي تم فيها التقديم، ظروفك يعني المعيشية بالولايات المتحدة، هل مثلا لديك دخل سنوي محترم، هل تشتغل، مسكن، إلى غير ذلك من الأشياء. ممكن أن توضح لي هذا أخي عبر القناة، وإن شاء الله سوف أفيدك في البرنامج المقبل. ليس هناك من مشكل ولا داعي للقلق، ما دام الملف لدى المرحلة الأولى فهناك متابعة، هناك دراسة للملف إلى أن تأتيك الموافقة. ولكن أكدت لك في حالة أنك ليس لديك الصبر الطويل على يعني المرحلة الأولى، فإن أردت ولديك الاستطاعة في تكليف محامي هجرة فممكن الاشتغال على هذا، وليس هناك من مشكل أخي الكريم. وممكن أن تتواصل معي لأنني سألتك وممكن الإجابة على الأسئلة التي طرحتها عليك، الولاية التي أنت قدمت فيها أي التي تقيم فيها حاليا، وكذلك توضح لي نقطة مهمة: وضعك المعيشي بالولايات المتحدة، أداء ضرائب للحكومة، تشتغل، مسكن، إلى غير ذلك من الأشياء والمؤهلات المهمة التي تتوفر فيها والمشروطة عليك إذا أردت أن تقدم على لم شمل الزوجة إلى الولايات المتحدة. وبالتوفيق أخي الكريم ومرحبا بك. وأكتفي بهذا القدر من الأسئلة، وأعلم بأنني أجيب على حسب الدور ولازم الصبر.
وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم إلى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد، ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وإذا لديكم أسئلة ممكن طرحها عبر القناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف بالقناة برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا وأسألكم الدعاء. وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.